أنا اسمي هاني مجدي عياد، عندي 36 سنة، وحكايتي ابتدت من أول ثانوية عامة. وزي أي واحد في ثانوية عامة دايما بيبقى عنده حلم. يعني أنا كان حلمي كنت أدخل كلية هندسة، وأنا كنت شاطر في المواد المتعلقة بالرياضة وكده، وكنت شايف إن أنا أنفع. حتى أسرتي كانوا مصدقين، والدي ووالدتي كانوا مصدقين قوي في ده. لدرجة ان بعد اولى ثانوي يمكن جابولي، او وانا في ثانيه ثانوي جابولي طقم البراجل اللي مشهورين بيه طلبة كلية هندسة يعني. وزي كل الشباب يعني والشابات وكده، دايما بتبقى علاقتنا شكلا كويسة قوي مع ربنا في ايام ثانوية عامة. احساسي وقتها ان انا كل ما اكون قريب من ربنا اكتر او اكون قريب من الكتاب اكتر، فهو ده اللي هيقوي مجموعي يعني. لدرجة ان انا كان الانجيل الخاص بيا في الوقت ده انا كنت كاتب عليه يا رب اديني مجموع 97.3، ولكن فوجئنا في تانية ثانوي بالمجموع، وكانت الكونكلوجن في الاخر ان انا نتيجتي في الثانوية العامة السنتين على بعض بقيت 76%، وده ما يوصلنيش لأي حاجة كانت تخص حلمي الاولاني هندسة. كانت الحوار اللي دار ما بيني وما بينه ليه؟ يعني انا بعاتبه وبقول له ليه؟ وكأن التقصير ده كان من عنده هو مش من عندي انا. انا كنت ثانويه عامه عربي، حبيت ان انا يعني اتشالنج نفسي شويه، يعني احب ان انا اتحدى نفسي. انا يعني بحب دايما ان انا لو حاجه باظت ابتدي حاجه جديده او احلم بحاجه جديده. فدخلت كليه حقوق انجليزي، وهنا كان بقى ابتدى يترسم بالنسبه لي حلم جديد. السلك القضائي، السلك الدبلوماسي، يعني الطموح ابتدى يعني ياخد منظور جديد. ولكن المرة دي ما طولتش كتير. قبل الامتحانات بتاعة الميدترم دخلت في حالة نفسية صعبة جدا، من مشاكل جوه البيت، من مشاكل مع الآباء الكهنة، الدكاترة اللي كانت ابتدت تكلمني. أنا مش مقتنع بأي حاجة ومش عارف السبب، بس أنا لقيت نفسي إن أنا لا قادر أكمل كلية، وتقريبا باخد نوع من أنواع الاستسلام من الحياة كلها، من كل حاجة فيها. طلعت بالمواد كلها بتاعت الترم الأولاني، وكنت مضطر إن أنا أعيد سنة أولى. وأنا بعيد سنة أولى ابتديت أفكر أكتر بقى في إن أنا يعني أعمل بيزنس وكده، وفعلا ابتديت بيزنس مع واحد قريبي في الغردقة، وابتدى الموضوع يدخل معايا أيام حقوق إن أنا خلاص الأيام وماشية. وجت هنا النقطة إن أنا هعيد رابع سنة ليا في كلية، هعيد سنة تانية تاني. ولكن كان أخويا الأصغر مني خلاص ابتدى يدخل كلية تانية، ابتدى يقول لي طب ليه ما تفكرش تحول، ليه ما تدخلش كلية تانية يكون الموضوع يعني أسهل. يعني فكرة صعبة جدا إن أنا ابتدي، المفروض إن أنا أكون السنة دي أكون أنا بتخرج فيها، ويبقى لسه ببتدي حياتي في كلية جديدة. ولكن حد وقتها كان صديق والدي وقال له لا، هو مش هيدخل كلية من أول سنة، احنا هنعادل المواد اللي هو خلصها في حقوق وهيدخل على سنة تانية. فبدل ما يبقى بيعيد سنة تانية في الكلية القديمة، هيبتدي سنة تانية بس في كلية جديدة. لما جيت أدخل الكلية لقيت إن ما تعادلش سنة كاملة، هيتعادل ترم واحد. فمعناها إن أنا هبقى في سنة أولى بس في الترم التاني، ودي كانت حاجة بالنسبة لي لسه صعبة جدا، لأن نفس الدفعة بتاع أخويا اللي هم لسه مخلصين ثانوية عامة السنة دي داخلين أنا داخل معاهم. يعني أنا لسه الموضوع بالنسبة لي سنة أولى برضو. دخلت لوجيستكس، وكانت الدراسة برضو باللغة الإنجليزية. خلصنا الترم الأولاني، وكانت المفاجأة بالنسبة لي في نتيجة الترم الأولاني نزل اسمي في لوحة الشرف في الكلية ان انا الاول بتاع ترم تاني. ومع اول سنة انجح فيها في الكلية الجديدة كان مشروع الغردقة بيبوظ، وانتهى بمشكلة كبيرة. وبعدها يمكن بسنة او 2 يعني زي كل الشباب بتحب تسافر في الصيف تشتغل بره، فسافرت فعلا امريكا وقعدت الصيف هناك ورجعت. وطبيعة الدراسة بتاعتي لما اتكلمت فيها مع ناس هناك لقيت الموضوع ابتدى يبقى انترستينج. الموضوع هناك لقيته شيق وعارفين ايه ده كويس، على الرغم ان كان عندنا مشكلة هنا ان الموضوع ده مش معروف قوي. ولكن انا رجعت من هناك فكرت ان انا لا، يبقى انا فعلا بقى اخلص شهادتي واطلع اشتغل في البلد اللي يعرفوا فيها الحاجة اللي انا بدرسها كويس. بعد ما رجعت من امريكا بعدها بكام شهر
وابتديت الترم اللي بعده يشتغل، ورحت قدمت على ان انا اخد الفيزا لامريكا واترفضت. كان بقى يعني كانت قصه ان انا ابتديت اركز تاني في الكليه، جريدز نفسها ابتدت تزيد، وخلصت كليه واخدت فرصه كويسه جدا ان انا اتعين في الكليه من اول فبراير 2009، ودي كانت حاجه صعبه جدا ان هم ياخدوا حد من نص الترم. وابتديت ان انا اجوين الكليه اللي انا اتخرجت منها كمعيد او عضو هيئه تدريس. ومن هنا ابتدى يمكن فصل جديد في حياتي، يمكن من نجاح لنجاح حتى لو في عقبات صغيرة، ولكن هو خلصت ماجستير بعدها خلال سنتين، خلصت الدكتوراه السنة اللي فاتت. ويمكن أنا كنت نسيت حلمي القديم خالص ده بتاع كلية هندسة، ولكن طبيعة الدراسة اللي أنا كنت فيها هي كانت بتندرج تحت كلية هندسة، فأنا خلصت دكتوراه من كلية هندسة في جامعة كبيرة جدا في انجلترا. اللي عايز اقوله لك ان انا مش جاي بقول لك قصة نجاحي او ان انا عملت كويس او ان انا بقيت كويس. انا عايز اعرفك كويس قوي ان المشاكل اللي انا عديت بيها او العقبات والمطبات اللي انا عديت بيها خلال الفترة اللي فاتت دي كلها، هو ربنا كان بيرسم حاجة تانية خالص انا ما كانتش في دماغي. كل باب اتقفل وكل مطب انا عديت بيه عداني بيه النقطة تانية. ابتديت اشوف ان ربنا مش بس ليه خطة في حياتي، ربنا ليه رؤية. هو شايف ان عايز في وقت معين يحطني في صورة معينة، والصورة دي انا مش هشوفها، انا مش هدركها وقتها. بس مجرد ما ابتدينا نبقى صحاب، يعني ابتدينا اتعامل معاه معاملة الصاحب، اتكلم معاه في النقط اللي انا عايزها، ولما ابتدي حاجة جديدة تبان وتشاور ببتدي اقول له انت شايف ايه. كل واحد فينا يمكن ظروفه بتختلف عن التاني، وطبيعة مشاكله بتختلف عن التاني. كل واحد فينا ربنا ليه في حياته خطة، لكن الوقت اللي انت بتبتدي تكتشف فيه ان هي دي خطة ربنا في حياتك، بتلاقي الصورة قدامك وضحت جدا.